100 حد، فهو كان عايز يمشيه، فالقطة مش عايزة تمشي، فقال للواحد ازاي امشي القطة دي في بيتي، فقال له جيب حمار. جاب حمار، قعد يعمل فراح للواحد التاني وقال له طب جيب كلب. قعد الكلب يهوهو هوهو. راح تاني قال مشي الاتنين دول وقام، فمشي الاتنين وكان حلو. بس